اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اسم إسراء في المنام هو من أجمل وأحسن الأسماء التي ترى في المنام. فاسم إسراء يدل على التقدم والتطور في الحياة في الفترة المقبلة، وأيضا يدل على السفر الموفق للشخص اللي ناوي السفر. فإن كان الشخص عاطل ويعاني من فراغ ورأى اسم إسراء في المنام، يدل على تبديل الأحوال وإيجاد فرصة عمل مناسبة له في بعض الدول العربية. أيضا رؤية إسراء للشخص اللي هو في وظيفة أو موظف ورأى ذلك في المنام يدل على الترقي في مراتب العمل والحصول على منصب خيالي جدا جدا. بمعنى إن عملك أي إن كان وظيفتك أو أي إن كان شغلك هيحصل لك فيه ترقية جامدة جدا. وإذا كان الشخص طالب علم ورأى في المنام اسم إسراء، يدل على اجتياز فترة الاختبارات الدراسية بسلام والحصول على منحة دراسية جديدة في الفترة المقبلة. واسم إسراء يدل على ارتفاع شأن الطالب وعلو مقامه، وإن هو هيحصل على ما يريد. إنما اسم إسراء للشخص المريض يدل على التقدم للأمام والتخلص من المرض الذي أصابه في تلك الفترة من خلال تناول الدواء المناسب. رؤية ذلك الحلم من قبل الشخص الفقير يدل على تحقيق أحلامه والعيش حياة راقية. وإذا كان شخص غني ورأى إسراء، يدل على التطوع والإنفاق ببذخ على الآخرين. إنما البنت العزباء أو الشخص الأعزب، الشاب الأعزب أو البنت العزباء، يدل أيضا على الرغبة في الزواج والتقدم خطوة للأمام. وبإذن الله سبحانه وتعالى يدل على الزواج الفترة القادمة. وإسراء لو رأى فتاة تدعى إسراء يدل على الزيادة والارتباط بشخص ما ثري يجعل هذه البنت تنتقل لحياة أفضل وأحسن وتتطور حياتها وتعلو بإذن الله سبحانه وتعالى. إنما للمرأة المتزوجة، لو رأت إسراء في المنام وكانت بتعاني من مشاكل أو أعطال في الحياة، يدل على التخلص من كل الهموم التي تعاني منها في حياتها وزيادة رزقها وسير حياتها في الفترة القادمة. إسراء بالنسبة للشخص المهموم اللي لديه مشكلات يدل على زوال كل الهموم وتحقيق الأمنيات السارة وزوال همومه وبشكل مفاجئ هو غير متوقع حدوثه. فرؤية اسم إسراء للشخص أيا كانت حالته الاجتماعية أو أيا كان رجل أو امرأة يدل على سير الحياة على شكل موفق والتوفيق من الله سبحانه وتعالى في الفترة القادمة، ويدل على النصر وعلو الشأن وارتفاع المقام أيا كان مكانتك، سواء كان في العيلة أو في العمل أو في الوظيفة أو في الشغل. أيا كانت أمنيتك فسوف تتحقق لك بإذن الله سبحانه وتعالى. أيضا من الرؤى الجميلة جدا رؤية إسراء للشخص اللي هو عنده طموحات وعنده حياته سايرة، لكن عنده آمال للأعلى وعنده حاجات عايز يطورها في شغله أو في بيته أو مع أولاده أو في زوجته المستقبلية. فرأى اسم إسراء في المنام، فهي البشارة المؤكدة بأن ربنا سبحانه وتعالى هيعلي شانه وهيرتفع وسينال ما يريد. وكلما زادت كلما زاد جمال البنت أو المرأة دي كلما زاد العز والرفعة والرزق والخير اللي قادم على الإنسان الفترة الجاية. فلو كانت جمال شديد أو واحدة أنا عارفها لكن زاد جمالها، فهي بشارة بزيادة تدخل على الإنسان من الله سبحانه وتعالى، تسر قلبه وتسعد خاطره وتجبر خاطره وتزيل همومه إن كان لديه هموم أو مشكلات. فهي من البشارات المؤكدة للسعد والسعادة والتقدم والتطور في الحياة القادمة.